السلام عليكم خاوتي خواتاتي محبين اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد. بعد ما جبنا لكم ال chambre dark، اليوم جبنا لكم ال chambre silver. Silver اللي خرجت في ال blanc، خرجت حاجة في ال royal la finition. ما عندي ما نحكي لكم، toujours عند اثاث ثقة نحن نبازيو على la finition، الا ما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. وكما نبداكم بالشكل الخارجي اللي درنا هنايا miroir في ال noir، هنا ب les carreaux، حاجة من نوع الرفيع. La garde-robe تاعها toujours نخدمو فيها 2 متر 40، الطول تاعها يخرج ب 2 متر 10. درنا لها 3 portes coulissantes، رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع. نبداو لكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. خوتي تلمس خيرك يلا. و la finition واش تشوف من برا تشوف من الداخل. وانا دائما نقول لكم ماذا بينا ان شاء الله تجوا لعندنا وتشوفوا بعينيكم باللي حنا la base تاعنا la finition، لا ما كانش la finition ما درنا والو. نروحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي لكم خاوتنا. درنا فيها هنا طاجيره، هنا تجي tringle، و toujours حنا نخدمو ال côté V60 على جال les costumes les tailleurs هنا باش ما يتكلفوش les pôles تاعو. نزيدو نروحو للباب ال troisième. الباب ال troisième كذا ومثليه، درنا فيها 4 les étagères، فيها 5 طبقات، la finition وحده. خاطر واش نقول لكم، نزيدو نوريكم ال banquette تاعها. ال banquette تاعها اللي خرج حاجة من نوع الرفيع، اللي درنا فيه هنا 1 متر 60 على 1 متر 90، و toujours حنايا نخدمو بال anti-tache premier choix. وخاوتي نخدموه خدمة متقونه، هاي لكم خاوتنا. وهنا خدمناه l'encadrement كاع bois rouge. نروحو لل petit dossier تاعها كذا ومثليه. ال petit dossier تاعها ثانيك مخدوم بال anti-tache، l'encadrement تاعو كاع bois اللي خرج الله يبارك. خاوتي نزيد نوريكم les tables de nuit ديالها. هاهم ليكم خاوتي، درنا لها tiroir bien propre bien fini، خدمة متقونه. هنا درنا لها قاعة زجاجيه، وال banquette تاعها من table de nuit لل table de nuit يخرج ب 2 متر 70 اللي خرج تحفة الله يبارك. نزيدو نبروبوزيوكم la coiffeuse ديالها. La coiffeuse تاعها اللي خدمناها style L، ودرنا فيها 4 tiroirs. بسم الله، 1 2 3 وواحد هنا كبير، و toujours قاعة زجاجية. L'encadrement تاعو كاع بال bois rouge اللي خرج الله يبارك. La finition واش تشوف في la garde-robe، وتشوف في les lits، تشوف في la coiffeuse، خدمة واحدة. وخاوتي هذه ال chambre بروبوزيو لكم السعر تاعها درناه ب 12800 بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. وخاوتي هذه الحاجات اللي تعرفوها، toujours pack يبقى promotion. هذا ال pack واش فيه؟ نزيد نوضح لكم مليح. فيه matelas D30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند، وبوف تاع الريش. Au lieu تاليتي ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي راسلونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد، أمام مخبر تحاليل الدم. وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.